صفاقس الزيارة هذه هي عملتها في إطار هو تقييم البرنامج التجاري للخطوط التونسية اللي لازم يتراجع ولازم يتعاود. واليوم ما نجموش نحكوا على إعادة برمجة معناها للخطوط التونسية من غير ما نحكوا على برمجة متعلقة بعاصمة تونس الثانية وعاصمة الجنوب. بالنسبة للفول صفاقس تونس دو بوين فيو كوميرسيال، فول صفاقس تونس ما نجمش نجزم اللي هو فول مربح. واليوم التونسير باش تمشي في ان برانسيب لأخذ القرارات في علاقة بالريزو اللي هو قايم على انه على الاقل الفول يخلص روحه على الاقل. دونك ليتود باش تصير وتونسير اكسبريس هي بيدها في اعاده مراجعه للبروغراماسيون تاعها في علاقه بالفلوت نتاعها. تونسير اكسبريس كيفها كيف تونسير كان الفول يخلص روحه باش يكون موجود، كان ما يخلصش روحه الديسيزيون تخرج عن نطاق تونسير. هي العمليه مش عمليه منافسه ما بين المناطق باش نكونوا واضحين، لانه لابروش نتاع تونسير اليوم هي ابروش تغزر للمارشي الكل، يعني نقاط الانطلاق الكل دونك بوينت تو بوينت كسوا في فرنسا ولا لتونس نغزروا لها كابروش جلوبال، ما نغزروش كل مطار ومطاره وهذه اولويه لهذه بارابور لهذه على دي كريتير ما عندهم حتى علاقه بالابروش كوميرسيال. كي تشوف انت دوتر كومباني ايريان كي سيرف صفاقس ويعملوا فيهم في التود رومبليساج، يا با دي ريزون تونسير نو سير با صفاقس تعمل تود رومبليساج. توا البريوريتي بالنسبه لتونسير هو الفلوت تاع ترجع باش نخدم، خاطر نجم نبرمج لك فول وما عنديش طيار، فهمتني؟ دونك الكيستيون هو الفلوت تعاود ترجع ونشوفوا البزوان متاعنا، نشوفوا زاد لي بريوريتي متاعنا. تونسير اللي لازمها هو لازم الموتور الداخلاني يقوى. كي نعملوا الشانجمون هذا اللي هو شانجمون ستركتورال، في نفس الوقت ننظروا للرقمه كأداة تخلي تونسير تدخل في المودرنيتي وتولي تخدم دو بوين فيو كوميرسيال اكثر، تولي هي بيدها بلاتفورم تونسير.